الجزء اللي احنا عملناه احنا بنحاول بقدر الامكان نشتغل شغل في الشارع على مناطق مختلفه. اكتر شغلنا حصل في المطريه وفي عزبه الهجانه. في المطريه في زملاء قعدنا معايا في شجره مريم، المشكله اللي حصلت مع الاوقاف في شجره كان قائد فعلي فيها في الموضوع، لان شجره مريم كانوا عايزين يطردوهم، وصعدنا الموضوع اعلاميا وصعدناه في مجلس الشورى، والحاج حسين راح قابل ناس من وزاره الاوقاف. يعني ده متهيألي شغل اسمه شغل على الارض. ابتدينا نعمل قوافل طبيه، وكان من منظور مش منظور خدمي، مش منظور ان انا اعالج شخص واسيبه، لا، انا بعالج شخص وبستمر في علاجه تمام على نفقه، سواء كان نفقه الدوله او على نفقه الحزب او بشكل مجاني او بشكل او باخر. الشقه هناك مساحتها 28 متر، ف 27 ونص انا اسف، فالموضوع مزري جدا. يعني انا مش هحكي لكم كتير لان اللي هيحكي احسن مني وانا متاكد ان هو هيحكي احسن مني بكتير هو الشيخ عمرو. تعال اقعد يا عمرو، تعال اقعد. طبعا الشيخ عمرو غني عن التعريف في المطريه، يعني نجم من نجوم الكره القدام. اتفضل يا باشا. بسم الله الرحمن الرحيم. بنشكر كل الحاضرين الموجودين لينا، وبنشكر الاستاذ عاطف مخاليف، وبنشكر الاستاذ اسلام هاشم، وبنشكر الاستاذ محمد ابو الغار وحزب مصر الديمقراطي على وقفته القويه معانا في الاسكان، وبنشكرهم جدا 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 على كل حاجه بنقولها لهم، بييجوا يهتموا بينا وبيقفوا معانا. والاستاذ اسلام اتكلم على الاسكان والتمكين، احنا عايزين حد يمكننا من شققنا ومن حقوقنا ومن كل حاجه، واحنا بنطلب من الدوله اللي هي بجد زي ما قال الاستاذ مصطفى تقف مع الشباب اللي اتشلت والشباب اللي اتعمت والشباب اللي اترمت. الشباب دي هي اللي قومت الثوره لينا وهتغير من البلد باذن الله. واحنا بنرجو من اي حد بيمسكنا اذا كان تيار اسلامي ابراري يساري كله يتقي الله فينا وفي اهل المطريه، كلهم شايفين دايرتنا عامله ازاي، كلها زباله، كلها بلطجيه، كلها الامن غائب فيها، وكل حاجه عندنا متدمره. حتى التعليم في المطريه صفر، يعتبر صفر وما بيساويش اي حاجه. احنا عندنا طلبه لغايه الاعداديه ما بيعرفوش يقروا ويكتبوا، عندنا طلبه لغايه الثانويه بياخدوا الدبلوم وما بيعرفوش يعملوا حاجه. فاحنا عايزين نغير من كل ده، نغير من الصحه ونغير من سلوكنا. اهم شيء نغير من سلوكنا. يعني الرئيس القادم او الموجود او اللي جاي مش هيغير من سلوكنا، احنا المفروض نغير من سلوكنا ونتقي الله ببعضينا. مش مهم نخالف بعضينا، اهم شيء ان احنا نوصل لرأي. كل الاحزاب اللي موجوده في مصر كلها عاوزه تغير من مصر، بس احنا مش شايفين ده، على ارض الواقع. حتى الاسلاميين برضه قلنا عليهم هينزلوا وهيغيروا مننا، مش شايفين اي حاجه، كلها خلافات وكلها على خلافات مواد. وكل اللي عاوزينه من اللي يجي لنا يراعي اهل المطريه الغلابه اللي احنا بتقولوا 2 مليون نسمه. احنا هنا مش قادرين، ولا يعني مش عاوزين نقول مش هناكل ولا مش قادرين